بعد اللي شافوه في نكسة 67 الجندي الاسرائيلي وقتها كان مكتسب ثقة كبيرة جدا وصلت لحد الغطرسة، وبقى عنده كده يقين جواه ان الجيش المصري اللي شافه مذلول في 67 لن تقوم له قائمة الا بعد 20 سنة. وقاموا بقى جابوا الناس بتوعهم وبنوا اكتر مستوطنة في سيناء بناء على خطة أول حلم الإسرائيلي الكبرى، مستوطنات زي يميد وعفيرة نيفعوت نحال وأفشالوم. كانوا شايفين إن هم قطعة الأرض بتاعتهم اللي هي الكيان الصهيوني إن هو لما يتوسع مرة واحدة كده ده منحة إلهية. مساحة الأرض اللي كانوا قاعدين عليها وصلت ل5 أضعاف في 6 أيام. احنا في معركة، داخلين معركة حتمية، لأننا لا نقبل بما يراد فرضه علينا من شروط مهما كانت التضحيات ومهما كانت تكاليف هذه المعركة. هندفعها بإذن الله وهنحارب معركتنا، ولكن لن نسلم في إرادتنا ولا في سنتي من أرضنا ولا الأرض العربية. عشان السادات يقوم بعملية عسكرية محتاج يطور الجيش ويشتري أسلحة حديثة، لكن برجنيف قائد الاتحاد السوفيتي كان فاهم نية السادات إن هو عايز يحارب، لكن هو مش عايز يصطدم بالولايات المتحدة الحليف الرئيسي لإسرائيل، خاصة إن الوقت ده الاتحاد السوفيتي والولايات المتحدة كانوا بيمروا بفترة حرب باردة.